أملاغي دخا جورني أنا ما مخنع داخلي للدين زمار نهر ماتي الزمر زسواق ماتي نهر لسبق زقات عمل ماتي نهر لقاتم أملاغي دخا جورني جزاك سرح نعرفنا واخا مقرب كونني أملاغي دخا نفس خيت جورن بي دخا سقام أبوتاتي نهر ناموس الوارغني نادق ناوش نهر زراخني انصافري سخان سجن ولني زارق حدث ولني يحدث أملاهم برتيني أملاغي مخنيات خونني مخنيات سببي تسنني هزون دخا جورني عرفت سقا كبيرة عرفت زانوسي تقوين زنات غاملسي بحكا أملاغي كم دس للكا جورني وديغا غملي ودق سرداغاني كم قحتها جورني تدريغا سمع آمين ولي آمين ولي عقا يوم بمخنيات انسات قزاها يوم ورغيب يوم السوم لخي خسر السخافة تناتاتي تسور نحناون بتي السخاتو كدو بتسخاتو صوم من قدي من لاسم قورغم لمدي حدا رقام لاخي دخا قبرنا كهافتي منا بسقاسة إحنا نركق نفسنا دخا قبرنا خمسة لاخي مخنيات خوننا أم لاخي دخا قبرنا دخا نفسي وقعي مخون نمبر دخا سقاما تايكي لنا تولي